تعرضت للرفض في علاقة معينة، تمام، علاقة مثلا ممكن يبقى فيها تعلق شديد لمدة سنين كتير جدا، ازاي ان انا ما اخدش الرفض ده على محمل شخصي، بحيث ان انا احس ان هو اهانة كبرى، او احس ان انا يعني عايزه اعمل في الطرف التاني حاجه عنيفه او حاجه سلبيه او هكذا، لو انا بني ادمه ما عنديش ثقه في نفسي. موضوع التعلق ده خطير جدا، لان التعلق ده من بدايه العلاقه بيكون فيه خطوره على الشخص نفسه، قبل العلاقه، خلال العلاقه، بعد العلاقه. فالتعلق خطر في المراحل بتاعته الثلاثه. قبل العلاقه انا متعلق جدا وعايز اوصل للهدف ده او للشخص ده او العلاقه دي عشان حياتي متوقفه عليه. حياتك مش متوقفه على حد، حياتك مش متوقفه على حد. كنت عايشه قبل الشخص دوت وقبل العلاقه دي، وكنت عايشه خلال ده، وهتقدري تعيشي بعد ده. لكن المشكله لما انا بقول لنفسي كتير وبكرر نفسي كتير انا مش هقدر اعيش من غير الشخص ده. طب لو ما جاش الشخص ده، طب لو ما فيش نصيب ان انا ارتبط بالشخص ده، فانا تعبان او تعبانه ومتازمه ومنهاره قبل ما العلاقه تبتدي، وخايفه جدا ومتوتره جدا. واحيانا ده بيكون سبب فشل العلاقه. احيانا بيكون سبب فشل العلاقه التعلق الزائد بالشخص، فبيبين ان الشخص ده مش واثق في نفسه. فمثلا بنلاقي واحد دايما تقول له انت مش هتسيبني، هي هتكمل معايا، عمرك ما هتخلى عني، بجد بجد مش هتسيبني، يعني انت هتكمل معايا. لدرجه ان الشخص الاخر بيستشعر ان انا ما عندي، ان الطرف اللي بيتكلم كده ما عندوش ثقه في نفسه، او ان عنده مشكله، او ان عنده ازمه، او ان عنده عيب هو ما يعرفوش، او في حاجه مستخبيه عليه. ولكن كل الحقيقه ان هو متعلق زياده، بيبين التعلق ده بشكل مبالغ فيه، وبيأثر على ثقة الشخص الآخر، ثقته في نفسه الأول وثقة الشخص الآخر فيه. المرحلة الثانية خلال العلاقة، لما طول الوقت أنا ببالغ تعلقي بالشخص، فأنا أولا بحاول أتحكم فيه، بحاول اسيطر عليه، بحاول طول الوقت. بنلاقيها في الزوجات اتصالات طول الوقت، ما بتكلمنيش ليه؟ ما قلتليش ليه انك وصلت الشغل؟ طب وانت في الشغل ما كلمتنيش ليه؟ طب قبل الميتنج ما كلمتنيش؟ طب بعد الميتنج؟ طب بعد كذا. فده بيعمل عنده نفور ومقاومه، وبيعمل عنده ضغط، وبيحس ان ده محاوله للسيطره على حياته او على التحكم فيه، فبيخليه ينفر من العلاقه وبيعتبرها قيد. فهو ممكن ده بيكون سبب لفشل العلاقه. المصيبه بقى الاكبر بعد انتهاء العلاقه. بعد انتهاء العلاقه وحد متعلق جدا، انا عايش ازاي؟ لا ده انا حياتي كلها مبنيه على فلان، ده انا حياتي كذا. الحقيقه ان ادم الحمد لله علاقتنا بربنا كويسه، الحمد لله صحتنا كويسه، الحمد لله علينا كويس، الحمد لله اسرتنا موجوده، نقدر نكمل ونقدر نبتدي من جديد. ودام ربنا مديلنا يوم واحد كمان في الحياه نقدر نبتدي من جديد ونكمل حياتنا. ممكن ربنا اراد لنا تجربه تعلمنا وتديلنا خبره وادالنا فرصه تانية نكمل حياه جديده عشان نقدر نوصل. ازاي ان احنا نبقى عارفين كويس جدا قيمة نفسنا ويبقى عندنا ثقة عالية بالنفس؟ وحاجة تانية، ايه الفرق ما بين الثقة بالنفس والغرور؟ اول حاجة عشان يبقى عندي ثقة بنفسي ليها جذور. اول حاجة فيها ان انا اتقبل نفسي، اعرف ذاتي كويس قوي، اعرف قدراتي كويس قوي، اعرف امكانياتي كويس قوي، اتقبلها كما هي، لان نفسي دي هدية من ربنا سبحانه وتعالى، بكل القدرات، بكل الامكانيات، بشكلي، بقدراتي، بامكانياتي، باسرتي، بزماني، بمكاني، ببلدي، بالعالم اللي انا فيه. كل دي هدايا من ربنا سبحانه وتعالى اداها لي مجانا من غير ما اتعب فيها، من غير ما اعمل اي حاجه فيها. فدي هديه من ربنا سبحانه وتعالى، فانا اتقبل الهديه دي. لما هتقبل الهديه دي هبتدي استكشف افضل ما فيها، وابتدي انمي القدرات بتاعتي، وابتدي اطورها، وابتدي اتعامل على القدر اللي انا اقدر اتصرف فيه، واقدر كمان انميه وازوده. لازم ابقى عارف ان انا عندي مواهب وعندي قدرات. المواهب والقدرات دي مش هقدر اشوفها طول ما انا رافض نفسي. اكتر حاجه بتعذب الولاد والبنات والرجاله والستات، شباب وصغيرين وكبار، ان هو بيكون رافض نفسه، رافض الواقع بتاعه. وللاسف بنسمعها في بعض الاغاني، رافض مكاني وزماني وحياتي والكلام ده. للاسف الكلام ده سلبي جدا، لان بمنتهى البساطه اخطر حاجه بتاثر على حياتك الكلام اللي بتقوله لنفسك عن نفسك، لعقلك الباطن. انك انت لما بتقول له ان انت رافض نفسك، فهو بيعطل لك، وان انا ما اقدرش اعمل كذا، فهو بيعطل لك القدرات دي، بيوقفها، لانه بينفذ اوامرك وكلامك ده مع نفسك. فطب ده هيفك ازاي ويتغير ازاي؟ اول حاجه ان انا اكتب ايه المهارات والقدرات والامكانيات اللي عندي، واشكر ربنا عليها دايما وباستمرار. ده بيعمل ايه؟ ده بيديني احساس بالرضا الداخلي والتقبل لذاتي وتقدير النعمة اللي عندي. رقم 2 اشتغل عليها وانميها واطورها، وما عنديش اي مشكلة خالص ان انا اتقبل الاخطاء وبعض نقاط الضعف اللي انا هشتغل عليها وانميها واطورها.
لان مفيش انسان كامل. مهم جدا ان انا اتقبل ان انا عندي اخطاء، واتقبل ان عندي بعض العيوب، وان انا بعض الحاجات اللي انا احسنها. ايه اللي بيهز ثقه الانسان في نفسه؟ كل انسان بيتولد واثق في نفسه، من هو طفل صغير بتلاقيه بيتصرف بتلقائيه. ايه اللي بيعقد ده؟ الكلمات السلبيه اللي بنسمعها واحنا صغيرين، صح. الرفض الكتير اللي بيتكرر، صح. للاسف من الاسره، وبعد كده من المدرسه، بالذات من المقربين. عشان كده ناخد بالنا واحنا بنتعامل مع اولادنا ان احنا نشجعهم نلفت انتباههم للحاجات اللي هم متميزين فيها، اللي هم كويسين فيها، وما نركزش على العيوب، ونقلل شويه من النقد والهجوم عليهم بالصفات السلبيه دي، عشان ما نهزش ثقتهم في نفسهم. فلما اعرف القدرات دي واكتبها واشكر ربنا عليها وابتدي ان انا انميها، رقم 3 ابتدي افعلها واطبقها، وابتدي استكشف نفسي واحط نفسي في الفعل. لما تحط نفسك في الفعل، يعني مثلا في حد يبقى مش مصدق انه قادر يتكلم قدام الناس، مش قادر ان هو يعمل التمرين الفلاني، او مش قادر ان هو يعمل الحاجه الفلانيه. طيب فانا هنا مثلا لما بيجي لنا في مشكله او حاجه زي كده، طب انت سبق ان جربت ده؟ لا، بس انا عارف ان انا مش هقدر، ان انا كذا. ده كله اسمه اعتقاد سلبي. الاعتقاد السلبي دوت الانسان بيقيد بيه قدراته، بيقيد بيه نفسه، وبيقفل فيه الفرص اللي يقدر يفعل بيها قدراته دي. فمهم جدا ان انا اكون مرن مع نفسي، واتقبل ان انا ممكن اخطأ، واتقبل ان انا ممكن اجرب، واتقبل ان كل بني ادم خطاء. فطبيعي ان انا هخطأ، ومن اخطائي دي هتعلم، وما اقعدش اجلد نفسي على الاخطاء دي وانا فشلت وانا مش نافع وانا كذا. اعتبر كل التجارب اللي فيها فشل ديت هي خبرات بتزود من امكانياتي ومن قدراتي، وبتنمي الرصيد بتاعي من الخبرات، فبتخليني ابقى احسن قدام. مهم جدا كمان ان انا وانا بتصرف في الحياه بشكل عادي جدا، حاولت مفيش اي مشكله، طب اخطات ما نجحتش مفيش اي مشكله، كل دي هتساعدني ان انا انجح في المرات الجايه. فانا دايما اكون متقبل الامكانيات اللي عندي، القدرات اللي عندي، الصفات اللي عندي، واشوف ربنا سبحانه وتعالى اداني الامكانيات دي والقدرات دي، ايه اللي اقدر اعمله بيها، واوظفه باحسن شكل. كل ميسر لما خلق له. فانا اشوف ربنا يعني ميسرني لايه، او ايه القدرات اللي مديها لي، واستخدمها في رساله انفع بيها نفسي واسرتي وبلدي والعالم كله.